السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن شهيد الشهامة هشام أسامة اللي دفع حياته وعمره تمن وهو بيدافع عن عرضه وشرفه، بيدافع عن عرض أمه وشرف أخته. إيه اللي حصل لهشام أسامة؟ هشام أسامة عنده 21 سنة، في كلية تجارة، عايش في فيصل. أسرة هشام أسامة لهم جيران في نفس الشارع، بينهم وبين بعض بيتين أو 3 بيوت، يعني جيران، والشارع ضيق، يعني جيران صح، يعني مش جاري في الشارع اللي ورايا، لأ، دول جيران. طيب، قالت أم هشام إن في الفترة الأخيرة بدأ ابن جيرانهم اسمه إسلام، عنده 28 سنة، بدأ يغلس عليها في الطريق هي وبنتها في الرايحة والجاية، يسمعها كلام خادش للحياء، وهي واحدة قد أمه، يعني هشام عنده 21 أو 22 سنة وإسلام ده عنده 28 سنة. بدأ يقف لها في الرايحة والجاية ويغلس عليها وعلى بنتها. طيب، أم هشام قالت إيه؟ هروح أقول لأهله. وما عملش كده مرة ولا 2، ده أكتر من مرة، وبيقطرها في الرايحة والجاية وكلام خادش للحياء. فراحت لأمه علشان تشتكي لها إسلام، على أساس إن الأم تقول لها خلاص يا أم هشام، حاضر، إحنا آسفين، أنا هكلمه، ما عادش هيتعرض لك، وإزاي يعمل كده. وأم هشام كمان بتقول يعني هما بقالهم سنين السنين جيران، ما حدش بيسمع عن حد حاجة، وما كانش الولد بيعمل لها حاجة. فهل إسلام ده في الفترة الأخيرة كان بيتعاطى مخدرات وهي اللي قلبت حاله وبدأ يعمل كده؟ الله أعلم، دي حاجة هتقررها النيابة. المهم لما راحت أم هشام لأم إسلام البيت وتقول لها وما ينفعش إن إسلام يقف لي في الرايحة والجاية وأنا واحدة قد أمه، ما ينفعش يسمعني كلام زي ده، المفروض إنها منتظرة من أم إسلام إنها تقول لها أيوة إحنا غلطانين، معلش حقك علينا. لا، ده فجأة لقيت إسلام خارج من أوضة جوه الشقة وهي قاعدة مع الست في الصالة، ويقول لها انت كمان جاية هنا البيت برجلك؟ انت كمان جاية تشتكيني؟ طيب لو مش عاجبك انا هجيب مية نار وادلقها عليك انت وبنتك. الست ام هشام دي اسمها شيماء جمعة، اتصدمت، يعني انا جاية اشتكي واتحامى في امه ما نصفتنيش. نزلت الست من عنده، وفي اليوم ده ام هشام خرجت الساعة 7 المغربية، راحة مشوار. قابلت مين في الشارع؟ قابلت إسلام زي ما انت شايف في الفيديو كده، بدأ يتف عليها وهي تفت عليه، وراحت قالت له كلمة، راح رجع لها. لما رجع لها قال لها كلمة أو هددها أو حصل مشاحنات زي ما انت شايف في الفيديو كده. بدأوا يتوعدوا لبعض التهديد، وبدأ يشاور لها بإيديه على دقنه، يعني أنا هوريكي، وقال لها أنا هندمك على أولادك. الست طبعا خافت، طب أنا عملت كل اللي عليا، يعني أنا رحت الأم واشتكيت وما لقيتش رد فعل، وبيهددني وقال لي هدلق عليكي مية نار عليكي وعلى بنتك، وبيهددني دلوقتي بولادي. لا، ده خلاص بقى، انت كده قفلت كل الطرق. فطلعت على مين؟ على الشرطة. طلعت عملت له محضر عدم تعرض ليها. راحت عملت المحضر بدون ما تقول لجوزها اللي هو أستاذ أسامة اللي هو أبو هشام، ما قالتلوش لأنه كان في شغله، فقالت خلاص ما فيش داعي إن أنا أوتره في شغله، لما يبقى يجي أنا هبقى إيه أقول له. وطبعا أبو هشام كان عنده خلفية بالقصص دي، وكلم أبو إسلام قبل كده وما فيش أي برضو إيه ردع الإسلام. المهم هي راحت يوم الخميس يوم 22 مايو عملت المحضر. جه جوزها بقى بالليل، ليلتها الساعة 2 بالليل، قالت له طبعا هو عندهم مغسلة للعربيات. المشروع ده عمله أبو هشام بعد ما اتمرمط كتير في شغلانات كتير، وقال أعمل مشروع ليا ولابني استرزق منه وهو يقدر بعد كده يفتح بيت ويقدر يخطب ويتجوز.
بيجوا من المغسله الساعه كام؟ 2 بالليل، بيبقوا جايين طبعا عايزين يتشطفوا وياكلوا ويناموا. راحت ام هشام بتحكي لجوزها، بتقول له، وكان هشام مش موجود معاهم في الاوضه، بتقول له ده اسلام اتعرض لي وقال لي هدلق عليك ميه نار، وكان هيتعدى عليا بالضرب في الشارع وانا رحت عملت له محضر. بتحكي لجوزها. مين كان سامع وهي مش واخده بالها؟ ابنها هشام كان واقف بره وسامع كل الحوار. نزل الولد من سكات، هشام نزل من سكات حوالي بقى كانت الساعه كام؟ 2 وتلت 2 ونص بالليل، رايح لجاره بدون ما يقول لابوه وامه. خد بالك ان البيت اللي عايش فيه هشام بيت عيله، يعني في عم هشام وفي ولاد عمه، يعني لو هو عايز يتخانق مع اسلام او يضربه كان على الاقل صح بقى اولاد عمه وعمه او لم اصحابه، زي ما احنا بنشوف الشباب بقى واحد رايح يتخانق بيلم اصحابه بقى وبيعمل بهم منظر ويروح بقى علشان يضرب. لا، شوف في الفيديو كده معايا، هتلاقي هشام نازل لوحده، لا في ايده عصايه مقشه ولا شومه ولا سكينه ولا طوبه ولا اي حاجه، نازل رايح لجاره ينادى عليه ويكلمه بالذوق. مع ان هشام ده لو كان سحب سكينه من المطبخ لواحد بيتعدى على حرمه بيته، على عرضه وشرفه وعرض امه واخته، محدش كان هيلومه. بس هشام ولد متزن، وكل الحي والمكان اللي ساكن فيه بيشكر في هشام وسلوك هشام واخلاق ابوه وعيلته. نزل هشام، امه لاحظت ان هشام مش موجود في البيت، فقالت لابو هشام انزل جري شوف الولد لا يكون سمعنا، وراح لمين؟ لاسلام. نازل ابو هشام في الفيديو اهو، شوف في الفيديو ابو هشام اللي هو استاذ اسامه نازل بهدوم البيت عادي، وبرده ماشي على مهله اهو، مش في نيتهم خالص لا خناق ولا انهم يتخانقوا ولا يعوروا حد ولا اي حاجه. الراجل ماشي بهدوء رايح لابنه، وبرده لا في ايده لا سكينه ولا مطوه ولا عصايه مقشه ولا شومه ولا اي حاجه. رايحين بالذوق ينادوا على اسلام، واقفين تحت اهو، ولا خبطوا البيت اسلام برجليهم ودخلوا جابوه من قفاه وقالوا له انت ازاي تعمل كده؟ ناس غيرهم كانوا عملوا كده ومحدش كان هيلومهم. ده يعني انت بتتكلم في ايه؟ انت بتتعدى على امي واختي، واستاذ هشام ده انت بتتعدى على مراتي وبنتي، في ايه؟ في ايه؟ محدش هيلومني. انت بتتكلم ازاي؟ لكن الناس نازلين بكل هدوء واقفين في الشارع اهو وبينادوا على اسلام ينزل، ومحترمين حرمة بيت اسلام، ان في برضو ستات وفي حريم، لا ما نهجمش على الناس في بيوتها وكده، والبيوت لها حرمة. واقفين في الشارع بينادوا عليه، كله بقى بينادوا عليه كده او بيقولوا له انزل وبيشتموه، ده من حقهم، اقل حاجة ان هم يشتموه يعني. المهم فجأة اتفتح بوابة بيت اسلام ونزل اسلام، هو بص من فوق وشايف الناس تحت ايديهم ما فيهاش اي حاجه، ولا عصايه ولا سكينه ولا شومه ولا اي حاجه. نازل بقى استاذ اسلام نازل بايه؟ ايدين الاتنين مش فاضيين، ركز، ايدين الاتنين، ايد فيها شاكوش او مرزبه، وايد فيها ايه؟ وايد فيها سكينه. ابو اسلام لما سالوه قال ده يعني هو ما كانش قصده يشيل الحاجات دي، ده الحاجات دي هو اسلام عايش في دور في شقه لوحده في البيت برضو فيه اعمام اسلام وبيت عيله، وهو حاطط المعدات بتاعته لان هو اصلا فني دش وبيصلح دشات وحاجات هو وابوه، فهو نازل لقى الحاجات دي فهو خدها كده في ايديه، يعني ايه حاجه تبقى في ايديه ما ينزلش بايديه فاضيه يعني. شايف في الفيديو بقى اسلام نازل بالمرزبه وبسكينه، نازل الاتنين عزل لهشام وابوه. اول ما ابو هشام شاف السكينه والمرزبه زي اي اب حاول يبعد اسلام عن ابنه، بيشد اسلام عن ابنه، بيشد التيشيرت بتاعه، شده من التيشيرت او الفانلة بيبعده، وبيبعد ايدين الاتنين، وبيبعد السكينه والمرزبه عن ابنه، خايف على ابنه الوحيد، مالوش في الدنيا غير هشام واخته. طبعا هشام لقى واحد جاي عليه بسكينه ومرزبه وهو غير مسلح، انا جاي اتكلم معاك، انت ليه بتعمل كده؟
بيدور حواليه ما لقاش يا حبيبي غير طوبه في الشارع مسكها بيدافع بها عن نفسه. في جاية مين بقى؟ فجأة بوابة إسلام اتفتحت لتاني مرة، نزل مين بقى؟ الناس الكبيرة بقى، أبو إسلام وعم إسلام وأخو إسلام. أخو إسلام اللي اسمه علي نزل بإيه؟ بسكينة. لاحظ كده، شوف في الفيديو واحد خارج بسكينة. مش المفروض عمه وأبوه بقى يحجزوا ويلموا ابنهم؟ لا، الناس نازلة تضرب. هو في إيه يا جماعة؟ في إيه؟ هو اي حد كده يقول كلمتين تحت ولا خناقه تلاقيه ساحب السكينه من المطبخ؟ في ايه؟ احنا بشر، احنا بني ادمين، احنا مش حيوانات، احنا بني ادمين. في لسان، ربنا مدينا لسان نتكلم بيه. المهم فجاه ابو هشام بيحكي وبيقول انا لقيت عم اسلام زقني لورا، وقعت على ظهري. يعني انا رايح على ابني علشان ابعده واحجز عليه، عم اسلام زقني وقعني، الشارع مش مستوي، فابو هشام وقع على ظهره، وهو جاي يقوم سمع كلمه واحده بس من ابنه، وهي الكلمه واخر كلمه كانت في حياته. بيبص على ابنه لقاه سايح في دمه. الشارع بص كده، الشارع غرقان دم. الساعة 3 بالليل، مفيش الناس في بيوتها. الراجل ما كانش عارف يعمل ايه، عمال يقول شيلوه معايا شيلوه معايا. اللي حصل ان اسلام ضربه بالسكينة في فخده، خد ضربة في فخده، وللأسف الضربة دي جت في الشريان الوركي. الشريان الوركي ده امتداد لشريان الأورطة، اللي هو الشريان الرئيسي في الجسم، اللي هو الشريان الرئيسي للقلب، اللي بيبقى جاي ماشي فيه الدم المحمل بالاكسجين وللاكل، بالدم المحمل بالاكسجين. حصل انقطاع في الشريان. طبعا الشريان الاورطه ده اللي هو الشريان الرئيسي بيبقى ماشي فيه الدم بقوه وسرعه رهيبه، 120 ملم زئبق، ده الضغط بتاع الدم. نافوره الدم بتلاقيها طالعه، نافوره الدم منتشره. لو حصل كده ولو ما تلحقش الشخص في دقائق معدوده بيحصل له وفاه، لان ده الشريان الرئيسي. بيحصل هبوط على طول في الدوره الدمويه، ما بيعرفوش يسيطروا على النزيف لان الدم بيبقى ماشي بسرعه رهيبه. فالشريان ده، وخد بالك دي معلومة مهمة جدا، موجود ما بين البطن والفخذ، ما بين منطقة البطن والفخذ، وبيبقى الشريان ده قريب من سطح الجلد. فأي خبطة في المنطقة دي وقطع للشريان في دقائق معدودة لو ما تلحقش والنزيف اتوقف بيسبب وفاة وتوقف في العمليات الحيوية. فاللي حصل الاب بدا يصرخ لان هو شاف نافوره الدم طالعه من ابنه، اتصدم. شيلوا معايا ابني، مش قادر، الراجل تعبان مش هيقدر يشيل ابنه لوحده، شيلوا معايا. قعد يصرخ لحد ما حد عبره وشال الولد في عربيته، عربيه ابو هشام، وطلع بيه على مستشفى الهرم. وهتشوف في الفيديو بعد ما اسلام واخوه ضربوا هشام، راجعين بقى وامهم واقفه لهم على البوابه، راجعين بقى منتصرين خلاص بقى، يعني هم ضحوا، دي الاضحيه بتاعت العيد، ضحوا بقى وراجعين منتصرين بقى. الواد اللي ما فيش منه قمه الحقاره، قمه البشاعه، قمه قله الادب، بجاحه ما بعدها بجاحه. يعني انت يا اسلام معتدي على الست وبنتها، يعني الغلط راكبك من فوقك لتحتك، وراكب اهلك من فوقهم لتحتهم، وبجح، والبجاحه ومن بجاحتك نازل بشاكوش وسكينه. اليومين دول بتحس ان الشخص اللي غلطان بجح. يعني زمان، يعني لما الواحد يبقى غلطان وحد يقول له انت غلطان وكده، بيبقى مغزي كده في نفسه، بيحس بكسفه كده، بخجل، وتلاقي وشه في الارض. لا، اليومين دول بتحس ان في بجاحه، بيبقى الشخص غلطان وبجح وصوته عالي. وبتشوفها في مجالات كتير، بتشوفها وانت سايق، بتشوفها وانت في سوبر ماركت، بتشوفها في مواصلات، بتشوفها في مجالات كتير وفي اماكن كتير. بجاحه، غلطان وبجح. طبعا ابو هشام شال ابنه الوحيد في عربيته، والعربيه مليانه دم، وجري بيه على المستشفى.
ده كان يوم الجمعة يوم 23. الدكاترة حاولوا يسعفوه ووقفوا النزيف وعملوا له عملية، لكن للأسف ما قدروش يسعفوه، ما قدروش يوقفوا النزيف. فالولد توفى يوم السبت اللي فات، يوم 23 يوم السبت، يوم 24 مايو للأسف. توفى هشام اللي كان رايح يكلم إسلام وهو أعزل، رايح يكلم جاره، رايح يعاتبه ويقول له ليه انت بتعمل في واحدة قد أمك كده، عيب عليك تعمل كده. ولا كان معاه عصاية ولا شومة ولا مطوة ولا سكينة، رايح يكلمه بالعقل. لكن للأسف الطرف الثاني نازل مترصد انه يقتله، مترصد انه يعوره بسكينة وشاكوش. انا مش عارفة احنا ازاي وصلنا لكده. هل الولد ده بيتعاطى مخدرات؟ طب لو هو بيتعاطى مخدرات، ابوه وعمه واخوه هم كمان، يعني هم كمان نازلين مندفعين بسكينة؟ ليه؟ انتوا ناس كبيرة، المفروض الاب والعم دول ناس كبيرة. كان ضرب ابنه اسلام ده قلمين وشاف المشكلة ايه، والمشكلة اتحلت، وكل واحد خد ابنه وروح على بيته والمشكلة اتحلت. او نعمل قعدة ونشوف الدنيا فيها ايه، قعدة عرفية. ده احنا جيران، وشنا في وش بعض. انت هتسمع كلام ابو هشام، كلام يقطع القلب، كلام ابو هشام عن ابنه يقطع القلب. وان اب واقف وابنه يتقتل قدام عينيه ومش قادر يحوش عنه ومش قادر ينقذه، دي حاجة صعبة قوي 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 على النفس. وابنه الوحيد سنده في الحياة يروح كده في لحظات، والام اللي فقدت ابنها في لحظات. الابن اللي بقى شاب، بقى عريس عنده 22 سنة، في ثانية يروح. التعب والسهر وخد منها طاقتها ومجهودها وتعبها. وانتوا عارفين ازاي الاطفال بتتربى وازاي الاولاد بتتربى. بتترباش بالساهل، ما بتترباش بالساهل. وفي لحظة كده ابني يموت، في لحظة كده ابني يدفن، في لحظة كده حتة من قلبي كده تدفن في التراب. حاجة بشعة، حاجة صعبة. هسيبكم مع كلام ابو هشام، اسمعوه، ويا ريت وانتوا بتسمعوه ادعوا له ان ربنا يصبر قلبه ويصبر قلب امه ويرحمك يا هشام ويجعلك عريس في الجنة. الولد نزل لوحده من غيرته على امه، حتى ما قاليش. انا بتلفت حوالين نفسي وهي بتحضر العشاء. دخلت انا الحمام، خرجت من الحمام، فينك يا هشام؟ مفيش هشام. وطلع الولد البلطجي ده في ايده الشمال مرزبة كبيرة وفي ايده اليمين سكين. حاول بالمرزبة يضرب ابني على دماغه ويغزه بالسكين. مشيت ابني حوالي 50 متر بعيد عن بيتهم. بعد كده قلت له يا هشام ارجع يا ابني على البيت، ارجع على البيت. انا ما معناش اي حاجه، معيش والله العظيم ما في ايدي حتى عصايه معاش معايا اي حاجه. قلت له ارجع يا حبيبي على البيت. نزل عمه وابوه، عمه زقني في صدري كده رماني على الارض. لقيت ابني سايح في دمه، يا ناس الحقوني شيلوا معايا. بعد كده ربنا توفاه وراح اللي خلقه ابني الوحيد.